سمعي بنات، المسبح مختلط. اذا جتني عمه بنيه بنبونيه حلوة قلت راح اخذ ابوك، شتين قبلين؟ ليش انا اريد اروح؟ شو عليك انت؟ انا اريد اروح. انا اريد اروح. ما شنو؟ خلي هي ابوك، هي تريد تاخذ ابوك، انت شو عليك بيها؟ اروح، انا اريد اروح وياها. تقبلين اروح وياها؟ اروح وياها لو ابقى يمك؟ ابقى وياك؟ لا دخل اروح وياها. ابقى وياها. اما انا اخذك ويانا. يعني بس لك؟ ما حد تاخذك من بعدنا ما راح يشمش من هسه حضرتي. بس اسمي نفسي. هاي انا اقول لها ولي ما اسم الله بنات، العفو حبيبه.